خطيبي؟ اختي وبتخونيني مع خطيبي؟ يا شيخه انت بجحه صحيح وحيوانه قليله الادب. يا بنتي اهدي، انت فاهمه غلط. اهدى ايه بس؟ اهدى ايه؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ ما لقيتيش غير خطيبي وتكلميه؟ يا بنتي اهدي بس افهمك، انت فاهمه الموضوع غلط. يعني ايه فاهمه الموضوع غلط؟ يعني اخرج من الاوضه الاقيكي بتكلميه فيديو وتقولي لي فاهمه غلط؟ ما هو الموضوع مش زي ما انت فاهمه. انت ما تمرش فيك الربايه يا هدير، وهتعيشي وتموتي قليله الادب وعينك زايغه وتبصي على اللي مالكيش فيه. على العموم انا كرهتكم كلكم ومش قاعده لكم فيها تاني. يا بنتي ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انت تصدقي ان اختك تخونك مع خطيبك؟ انت بتقولي ايه؟ وما صدقش ليه؟ وانا شايفاكي بعيني، اكدب عيني واصدقك انت يا استاذه هدير؟ ليه؟ ملاك نازل من السما؟ يا بنتي قلت لك انت فاهمه الموضوع غلط. ده مش اول موقف، ده مش اول موقف منك، فعشان كده انا عمري ما هصدقك. انت خاينه وكدابه. يا بنتي اهدي، لو تهدي شويه وتفهميني هفهمك كل حاجه. اهدى ازاي وانا شايفاكي بعيني وانت بتكلمي خطيبي؟ انت مجنونه؟ انت عبيطه في دماغك؟ بصي انا هلخص لك الموضوع، انتوا مش بتحبوني وانا كمان ما بقتش احبكم، وعلى العموم انا هاخد شنطتي واغرف في اي داهيه تاخدني بره. مش عايزه اشوف خلقتك تاني. واعمل ايه دلوقتي؟